سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شأنك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شأنك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شأنك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شأنك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي سبحانك سبحانك رباه ارفع مقتك عنا واقبلنا وتقبل منا رباه ارفع مقتك عنا واقبلنا وتقبل منا فلوجهك وحدك أسلمنا وبفضلك أحسنا ظنا فلوجهك وحدك أسلمنا وبفضلك أحسنا ظنا ندعوك ونرجو النور على قلبي ساطع وأنا في محرابك راكع النور على قلبي ساطع وأنا في محرابك راكع وأحس نداؤك يسبقني فإذا بي أسجد لك خاشع وأحس نداؤك يسبقني فإذا بي أسجد لك خاشع أدعوك وأرجو تسألني عما قدمت عن عمري فيما أفنيت تسألني عما قدمت عن عمري فيما أفنيت عن مالي من أين كسبت وبأي سبيل عن مالي من أين كسبت وبأي سبيل أنفقت لم أقصد غيرك سبحانك.
خشانا سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو غفرانك ربي سبحانك سبحانك يا رب وتكرم بالإنعام وهيئ سببا مولاي اصلح أيامي وارزقني طيبا وتكرم بالإنعام وهيئ سببا ربي أنت الخلاق ربي أنت الرزاق ربي أنت الخلاق ربي أنت الرزاق وأنا مالي غيرك مالي يا إلهي غيرك مالي والله مالي وأنت موئلي وفي شبعي وجوعي عليك توكلي مولاي إليك رجوعي وأنت موئلي وفي شبعي وجوعي عليك وانا مالي غيرك رجوة وانا مالي عنك سلوى وانا مالي غيرك رجوة وانا مالي غيرك مالي يا إلهي غيرك مالي يا إلهي غيرك مالي والله مالي غيرك
ولنا الرحمن هادي في ليالينا الشداء. أنت يا رحمن ربي نجينا من كل كرب، واغفر اللهم ذنبي يا لطيفا بالعباد. أنت يا رحمن ربي نجينا من كل كرب، واغفر اللهم ذنبي يا لطيفا بالعباد. كن مع الرحمن دوما، لا تخف بالله ضيما، كن مع الرحمن دوما، لا تخف بالله ضيما، لا تمت قلبا هما فهو يهدي للرشاد. كن مع الرحمن دوما، لا تخف بالله ضيما، لا تمت قلبا هما فهو يهدي للرشاد. أنت يا رحمن ربي يا رحمن من كل كرب، واغفر اللهم ذنبي يا لطيفا بالعباد. أنت يا رحمن ربي نجينا في ظل الكريم، نحن في ظل الرحيم، نحن في أسمى نعيم، قد حظينا بالمراد. نحن في ظل الكريم، نحن في ظل الرحيم، نحن في أسمى نعيم، قد حظينا بالمراد. نجينا من كل كرب، واغفر اللهم ذنبي يا لطيفا بالعباد. سبحان من ذكره عز لذكره، فهو الجليس بهجتنا. إذا اجتمعنا فذكر الله بهجتنا، إذا اجتمعنا فذكر الله بهجتنا، وأنسنا في حياتنا ذكرى. سبحان من ذكره.
كم سبا صابا
من تألم إن صفك اللحيم أقام جن كل من ظلم جنيالي بالشجايا نوح وشجر إن صفك النحيل جن كل من ظلم جنيالي بالشجايا نوح وشجر يا شمس أقصر على كعن الردى يا عبدنا واتبع سبيل الحق واسلك رشدنا أقصر عنك أقصر على كعن الردى أقصر عنك عن الردى يا عبدنا واتبع سبيل الحق واسلك رشدنا يا عبدنا فإلى متى تعصي ونحصي عندنا يا غافلا يا غافلا أخذ الغواية ديدنا فإلى متى تعصي ونحصي عندنا فإلى متى تعصي ونحصي عندنا يا غافلا يا غافلا أخذ الغواية ديدنا قم وانتبه قم فالعمر ويحك قد دنا أقصر عنك قم وانتبه فالعمر ويحك قد دنا أقصر عنك عن الردى لزمت معصيتي ولست بخائف مني لزمت معصيتي ولست بخائف مني وأسديك العطاء بلطائفي يا
لزمت معصيتي ولست بخائف مني وأستيك العقاب لطائفي وتركتني ترك امرئ متعفف وغدوت للمخلوق أكبر عاكف وتركتني ترك امرئ متعفف وغدوت للمخلوق أكبر عاكف أبصر عناك عن الردى يا عبدنا فمن الذي يحميك حين تركتني ومن الذي يرضيك إن أغضبتني فمن الذي يحميك حين تركتني ومن الذي يرضيك إن أغضبتني عجبا أراك لباب غيري تنتمي وأطعت للمخلوق ثم عصيتني فمن الذي يحميك حين تركتني ومن الذي يرضيك إن أغضبتني عجبا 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 أراك لباب غيري تنتهي وأطعت للمخلوق ثم عصيتني وأطعت للمخلوق ثم عصيتني وأنا الذي عندي مفاتيح الغباء وأنا الذي عندي مفاتيح الغناء يا عبدنا أقصر عناك أقصر عناك عن الردى يا عبدنا وإذا غدوت إلى المساجد زائرا وغدوت تلهو معجبا متفاخرا وإذا تسبح لم تكن مستحضرا وإذا غدوت إلى المساجد زائرا وغدوت تلهو معجبا متفاخرا وإذا تسبح لم تكن مستحضرا وإذا غدوت إلى الصلاة مكبرا لم تدري من ناجيت إذ ناجيتنا
وبكل حال نعمتي لك سقتها سوقا حثيثا لا بسعيك جئتنا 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 وإذا رجعت عن الذنوب غفرتها وإذا بدت منك سقتها سوقا حثيثا لا بسعيك جئتنا لا بسعيك جئتنا وإذا رجعت عن الذنوب غفرتها وإذا بدت منك العيوب سترتها كم زلة مستورة لك عندنا يا عبدنا كم زلة مستورة كم زلة مستورة لك عندنا يا عبدنا إلهي يا متعالي ارحم حالي يا إلهي يا متجلي ارحم ذلي إلهي يا متعالي ارحم حالي إلهي يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي غيرك مالي وأنا عبدك فأنلني رضاك رضاك يا الله أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته المعاصي أن يتوب أنا العبد الذي أمسى حزينا على ذلته قلقا كئيبا أنا المضطر أرجو منك عفوا ومن يرجو غفرانك يا رب أنا المضطر
فلن يخيبا. أنا المضطر أرجو منك عفوا، ومن يرجو رضاك فلن يخيبا. أنا المقطوع فارحمني وصل.
يوم قومك شالوا وتململ يوم الوداع كئيبا ربما عهدهم عليك أطالوا تهغراما فللغرام رجال فللغرام رجال وابك ما شئت يوم قومك شال وتململ يوم الوداع ربما عهدهم عليك أطالوا تغرام فللغرام رجال وابك ما شئت قومك شالوا وتململ يوم الوداد كئيبا ربما عهدهم عليك أطالوا إن في العاشقين منا رجالا هم رجال شكلا ومعنى جبال إن في العاشقين منا رجالا هم رجال شكلا ومعنى جبال صارعتهم أحوالهم فاستقروا بثبات وزالت الأحوال
إن في العاشقين منا رجالا يا رجال الله داركوا بالله يا رجال الله عينونا بالله وانظروا لنا بنظرة كرم لله وانظروا لنا بنظرة كرم لله يا رجال يا رجال الله داركوا بالله يا رجال الله عينونا بالله وانظروا لنا بنظرة كرم لله وانظروا لنا بنظرة كرم لله يا رجال غابوا في حضرة الله حضرات الله يا رجالا غابوا في حضرات الله بثوا ليش ذابوا والله والله كثوا ليش ذابوا والله والله يا رجال الله أرح فؤادك من هم الوجودات أرح فؤادك من هم الوجودات وارجع إلى عن ماض وعن آتي أرح فؤادك أرح فؤادك من هم الوجودات وارجع إلى الله عن ماض مستجمع الصدق في كل محو وإثبات ولا وازهد بقلبك هذا الكون معتمدا على إلهك جبار السماوات وازهد بقلبك هذا الكون جبار السماوات
اسم الله الأعظم يا حي يا قيوم ومن إذا دعي رحم يا حي يا قيوم وودعتك ربي يا حي يا قيوم اغفر مولاي ذنبي يا حي يا قيوم وبالذل أنا واقف يا حي يا قيوم وعلى الباب عاكف يا حي يا قيوم واغفر ذنبي يا رحمن بجاه النبي العدنان يا حي يا قيوم اسم الله الأعظم يا حي يا قيوم من إذا دعي يرحم يا حي يا قيوم اسم الله الأعظم يا حي يا قيوم من إذا دعي يرحم يا حي يا قيوم صلوا على رسول الله. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوات المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا ارحمنا برحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار لا تدع لنا يا مولانا في هذه الساعة المباركة ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا غائبا إلا بالسلامة لأهله رددته ولا عيبا إلا سترته ولا بعيدا إلا قربته ولا حجابا إلا أزلته ولا عدوا للمسلمين إلا أهلكته ودمرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا قاضي الحاجات يا الله يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا من لا تنفعه طاعاتنا ولا تضره معاصينا اغفر لنا ما كان منا أمرتنا فانتهينا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا اللهم لا نطيق حسابك ولا نطيق عذابك ولا نطيق عتابك عبيد إحسان لا عبيد امتحان عبيد إحسان لا عبيد امتحان عبيد إحسان لا عبيد امتحان نسألك العفو والعافية ودوام العافية والشكر على العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إن تغفر تغفر جما وأي عبد لك ما ألم نستغيث بك يا الله نستغيث بك يا الله نستغيث بك يا الله أعطي كل واحد منا سؤله على النحو الذي يرضيك عنه مولانا رب العالمين يا رب توسلنا إليك بك يا الله توسلنا بك إليك يا الله أن تغفر لنا الذنوب وتستر لنا العيوب وتقضي لنا الحوائج وترحمنا برحمتك الواسعة يا أكرم الأكرمين يا الله اللهم كن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا وأمينا يا رب فرج عن هذه الأمة اكشف الغم عن هذه الأمة اكشف الغم عن هذه
اكشف الغم عن هذه الأمة. أصابنا البلاء يا رب، يا رب ما لنا سواك يا الله، ما لنا من يكشف الغم إلا أنت. نستغيث بك يا الله، نستجير بك يا الله، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا بقدرتك علينا، لا نهلك وأنت رجاؤنا. اللهم تقبل منا ما كان في هذا المجلس المبارك بعد القبول منا هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح إخواني من الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، ثم من جنابه المكرم المعظم إلى أرواح أشياخنا شيخنا الشيخ أحمد كفتار ووالديه وزوجته وأولاده وإخوانه، وشيخنا شيخ رجب ديب وزوجته وأولاده ووالديه وإخوانه وأحبابه. اللهم ارفع مقام أشياخنا في أعلى عليين، واجعلهم جلساء النبيين والصديقين، وألحقنا بهم غير مخزيين ولا نادمين. اللهم وأوصل مثل ثواب ذلك إلى روح سيدنا الشيخ محي الدين بن عربي وسيدنا الشيخ عبد الغني النابلسي، وإلى أرواح أشياخنا ووالدينا وإخواننا وأحبابنا وأرحامنا ومن سبقنا إلى دار البقاء من أهل التوحيد أجمعين. اللهم اغفر لنا مغفرة عامة شاملة، واجعل مثل ثواب ذلك سابقة إلى قبورنا، ونورا في قبورنا وفي صدورنا وفي صراطنا وفي ميزاننا. اللهم اغفر لنا وارحمنا، واغفر لوالدينا ولأشياخنا ولمن علمنا ولمن قرأنا ولمن هذبنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بدعاء الخير وللمسلمين أجمعين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي وآله وأصحابه وعلى نية التوفيق والقبول والشفاء، وإلى أرواح أشياخنا ووالدينا وإخواننا وأحبابنا وعلى نية التوفيق والقبول، الفاتحة.